بعض المرات كيتسالوا الناس، كيقول لك اودي الناس اللي عندهم القصور الكلوي واش ياخذوا la spiruline؟ الناس اللي عندهم الغدة الدرقية واش ياخذوا la spiruline؟ كل شيء ياخذ la spiruline، كل شيء، كيف ما كان النوع ديال المرض ياخذ la spiruline، ولكن يتسنى يشوف. لما خديت سميتو la spiruline لقيت بان الكلاوي تزيروا عليا، نحبس. لقيت بان المعدة بدات كتخلق لي ارتباكات، نحبس. لقيت بان عندي les angines بداو كيزيروني، لقيت بان عندي la thyroïde بدات كتزيرني، نشوف من la spiruline واش خلقات لي مشكل ولا ما خلقاتوش. الا ما خلقاتوش، طيب. علاش؟ لان انتم عرفتوا الفائدة ديالها هو انك كترد لي الخلية هكا، كتجدد لي البناء. donc الا جددت لي البناء ديال الكلاوي، انا l'insuffisance غنتخلص منها. الا جددت لي البناء ديال la thyroïde، donc la thyroïde غتولي عندي مزيانه. اذا ما عمري ما نقول لشي واحد بديك العشوائيه: لا راه كضر وكدير. لا، الترخيص راه كاين واحد اللي كيقبلو وواحد ما كيقبلوش. كاينه ولا ما كايناش؟ البصله كاين واحد اللي كيقبلها وواحد ما كيقبلهاش. علاش تمنع عليا؟ نجرب. ذاتي هي اللي غتقول لي ايه ولا ذاتي هي اللي غتقول لي لا، ماشي انت اللي غتقول لي ايه ولا انت اللي غتقول لي لا. donc كنجرب. لما كنشوف بان الجسم ديالي قبل ليا la spiruline، كنقول الحمد لله، غادي تستافد من المسالة ديال اعاده البناء وتنقيه الخلية في الداخل.